السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة مع فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. هذا الفيديو اللي غادي تشوفوا ديال هدى النشطة والاب ديالها، فيديو واخا يكون قلبك حجرة يبكيك. شوفوا كيفاش كانت مقابلة الاب ديالها، صراحة اثر فيا وتا انا بكيت. مسكينة شحال وهي مقابلة الاب ديالها وكتهلا فيه، ونهار مات ما حضرتش الجنازة ديالو. الله يطلق سراحها والله يرحمه ويغفر ليه. دعواتكم له بالرحمة والمغفرة، وهي دعوا معاها ربي يطلق سراحها. ما نطولش عليكم ونخليكم مع هذا الفيديو. شعيبة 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 الكبيدة، شعيبة فيكي تغداي فيكي تغداي فيكي تغداي. كنتمنى اي بنت تفرج في هذا الفيديو تهلا في والديها، حيت اخوتي والدين نعمة. شعيبة ها سعدي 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 زوينة كتيدير. وانت قول لي امتى غنتزوج، وانت غنجيب لك المرا امتى؟ تهلاو في والديكم، كانوا مرات قابلوهم، كانوا صحاح، بركوا معاهم وعطاهم وقت، حيت راه واحد النهار هاد. كنتمنى كاع البنات او العيالات يتهلاو في والديهم، ماشي بمعنى انك تعطيها الفلوس، لا، هذا هو التهلا.